السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة جديد توظيف مع ليندا ياسمين. قناة تحتوي على عروض توظيف في القطاع الخاص والعام، عروض كثيرة ومتنوعة، مسابقات توظيف، كل ما يرد من جديد إن شاء الله. قبل ما نبداو العروض ما تنسوش تدعموني بجيم لا فيديو، أبوني للقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد إن شاء الله، وبارتاجيو خوتي لا فيديو الماكسيموم، خلوها تلحق للناس. ودائما نقولكم ما تنسوش تضربوا طل القناة ليندا ياسمين للطبخ، تحتوي على وصفات طبخ بسيطة عصرية تقليدية، لمسات رائعة. كذلك خاصة بالنسبة للمبتدئات كل أسرار نجاح الوصفات تلقوها عند ليندا ياسمين للطبخ. وكل ما يخص لا ريباراسيون دي بورتابل تليفونيك، قناة خالد جياسام في الخدمة. أسعار تصليحات ما عليكم غير بخالد جياسام. كل واحد راهو حاب يطلع على أحد هاد القناتين تلقاو الرابط تاعهم في صندوق الوصف. أول إعلان نبداو به هو صال إينال كالجيري في بومرداس قرصو، يوظف انجينيور سيبور اكسبلواتاسيون انفورماتيك، كاين ان بوست دومونداو 2 ans d'expérience. علام بومرداس. إرل خلود ترافو في بويرة سور الغزلان، يوظف انجينيور دي ترافو بوبليك. علام سور الغزلان. EPE راي إلكتريك اسبيا في ألجي USND، يوظف انجينيور d'études construction métallique، كاين ان بوست دومونداو 3 ans d'expérience. علام USND. هادوما لي كومون دو ريزيدونس اللي يقدروا يترشحوا لهاد الوظيفة. إرل خلود ترافو كذلك في بويرة سور الغزلان، توظف انجينيور جيني سيفيل، كاين ان بوست. علام سور الغزلان. بروموسيون إيموبيليير ايت عيسى ناصر في ألجي شراقة، يوظف انجينيور ايتود كوميرسيال، كاين ان بوست دومونداو 3 ans d'expérience. علام شراقة. صار الأصلان في بليدة مفتاح، توظف انجينيور إيجيان سيكوريتي اي انفيرونمون لاندستري، كاين ان بوست دومونداو 3 ans d'expérience. علام الأربعة. سيتيف تشوب في سطيف مزلوق، يوظف انجينيور اسيستانس تكنيك en maintenance، كاين 2 postes et sans expérience. علام سطيف. ايزي ابس في الجي بير خادم، يوظف انجينيور انفورماتيسيان ولا انفورماتيسيان، كاين 2 postes et sans expérience. علام جو دو قسطنطين عين نعجة. إرل رود مونس في ورقلة، يوظف انجينيور دي ترافو بوبليك دو ليتا، كاين ان بوست اي سانز اكسبيريونس. علام ورقلة واحد. ورقلة واحد. كنترول تكنيك هيدروليك في برج باريري ولاد براهم، يوظف انجينيور جيني سيفيل، كاين ان بوست اي دوموندا 8 ans d'expérience. علام راس الواد. ورشة خياطة تبحث عن خياطات وسيرجيتوز في شوفالي، رقم الهاتف أمامكم. ورشة خياطة تبحث عن خياطات وحدادات، رقم الهاتف كذلك أمامكم. يبحث عن بيتزاريو زائد محاجب وجرانتيتا، رقم الهاتف أمامكم. له محل ويبحث عن عامل أو شريك في صنع الشربات لشهر رمضان. Société cherche vendeuse qui accepte les déplacements. المدرسة العليا للإعلام الآلي توظف أستاذ مساعد قسم باء، المسابقة على أساس الشهادة للحاصلين على الدكتوراه في الإعلام الآلي 3 مناصب، وفي الرياضيات منصب واحد. الملف المطلوب أمامكم. شركة كوسيدار في الجامعة الوادي
تعلن عن احتياجاتها في توظيف أعوان أمن. كاين 5 مناصب. المعهد الوطني للوثائق التربوية يوظف حارس. كاين 5 مناصب. التفاصيل أمامكم، ما عليكم غير تحبسوا لا فيديو وتكملوا تقراوهم. المتحف الوطني زابانا بوهران يوظف عامل مهني من المستوى الأول. كاين منصب واحد. مديرية التشغيل بإليزي توظف حارس. المعهد الوطني للوثائق التربوية يوظف عامل مهني من المستوى الأول. كاين منصبين. المعهد التقني لتربية الحيوانات يوظف ببابعلي في الجزائر العاصمة يوظف سائق سيارة من المستوى الأول. المعهد الوطني للوثائق التربوية بعين البنيان يوظف عون وقاية مستوى أول. جياس دايليم في خنشلار ميلا يوظف ingénieur mécanicien en qualité industrielle. كاين un poste ou demandez 5 ans d'expérience. علم كايس. سارل قزي في ورقلة يوظف ingénieur technique électrique et électronique. علم ورقلة واحد. maintenance كبرى ألجيري في تيارة فيجا يوظف ingénieur génie civil. كاين un poste ou demandez 5 ans d'expérience. علم سوغر. considère construction غردايا في غردايا يوظف ingénieur technique électrique et électronique. كاين un poste. علم غردايا. بيرو ديتود بناشي محمد أمين في باتنا أريس يوظف انجينيور جيني سيفيل. علم أريس. ترانسبور دو مارشانديز بقار سيدي علي في بومرداس ثنية يوظف أجون أدمينستراتيف. علم ثنية. سال شوسور ليل في بومرداس حمادي يوظف أجون أدمينستراتيف. علم خميس الخشنة. سال كلينيك الرازي في بسكرة يوظف أجون أدمينستراتيف. علم بسكرة. كوبيراتيف إلكتريسيتي باتيمون في سطيف عين المان يوظف كوندكتور دو ترافو بي تي بي. علم عين المان. كوبيراتيف دي سيريال et légumes secs de الغواط في غردايا غوليا يوظف chargé d'études financières. كاين un poste et sans expérience. علم المنيعة. اسبيا فورم هيد في بويرة يوظف mécanicien poids lourd. كاين un poste demandé 4 ans d'expérience. علم بويرة. كذلك صار أفيسي ريسيكلاج شتوي عدنان في عين دفلة يوظف ميكانيسيان بوالور تكون عنده 5 ans d'expérience. علام عين دفلة. ترانسبور دو مارشانديز بقار سيدالي في بومرداس ثنية يوظف ميكانيسيان اوتوموبيل. كاين 2 بوست. علام ثنية. confection industrielle de vêtements كبابي في بومرداس تيمزريت يوظف ouvrier tailleur. كاين 4 بوست. علام ثنية. multi catering في إليزي يوظف femme de ménage. كاين 5 بوست و nombre d'orientation c'est 3 donc يكونوا مازال 2 بوست. علام إليزي. إيرل ريغ كانال في جيجل طاهر يوظف peintre en bâtiment تكون عنده 2 ans d'expérience. علام طاهر. ليغابو كاترينغ في سكيكدا حمادي كروما يوظف شيف ديكيب دو نيتواياج.
كاين 2 بوست ودمونداو 1 an d'expérience. علام سكيكدا. سال موفلون دور في ورقلاس سيدي خويلد يوظف اجون دو نيتوايمون. كاين 1 بوست دومونداو 1 an d'expérience. علام سيدي خويلد. سال كلينيك الرازي في بسكرة يوظف فام دو ميناج. علام بسكرة. ليغابو كاترينغ في سكيكدا يوظف بوشي. تكون عنده 3 ans d'expérience. علام سكيكدا. سال ميتريجل في بومرداس خميس الخشنة يوظف اجون بوليفالون دو نيتواياج. علام خميس الخشنة. سال امودا انجينيرينغ في الجي شراقة يوظف اجون داكوي تكون عنده 3 ans d'expérience. علام شراقة. فارماسي مباركي عمر في بومرداس شعبة العامر يوظف بريباراتور en pharmacie. كاين 1 بوست دومونداو 2 ans d'expérience. علام ثنية. في الأخير خوتي نقولكم حد سعيد وموفق لكل واحد راهو حاب يتقدم لأحد هاد الوظائف. توجور بارتاجيو لا فيديو خاوتي، خلوها تلحق الماكسيموم للناس، خصوصا اللي راهم مستحقين هاد الوظيفة. ما تنسوش تدعموني بجيم لا فيديو، ابوني للقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد ان شاء الله. واللي راهم حابين يطلعوا اكيد حتطلعوا عليهم قناة خالد جياسام وقناة ليندا ياسمين للطبخ. رابط القناتين تلقوهم في صندوق الوصف. في فيديو آخر إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.